واسمعوا من تلك الديار نداكم الله الله ويحظى بكم قلبي وعيني تراكم الله الله لعلي أراكم أو أرى من يراكم حب صافية فيا ليته لما سقاني سقاكم الله الله لأن لقاء الأحباب فيه المنافع الله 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 مولانا الله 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 لا إله إلا الله أفيا لا قاضي الحب يحكم بيننا وداعي الهوى لما دعاني دعاكم كتبت لكم نفسي وما ملكت يدي وإن قلت الأموال روحي فداكم الله الله عبد عبد اللي
عبدكم ومملوككم من بيعكم وشراكم. الله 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 مولانا الله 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 لا إله إلا الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله أنت العليم بحالي فلا تخير سؤالي سألتك العفو عني وعن ذنوب الثقال الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله وأنت العليم بحالي فلا تخير سؤالي سألتك العفو عنا وعن ذنوب الثقال الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله يا ضيعة العمر لما قضيته في المحال قضيته في الخطايا وفي الهوى والضلال الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله يا ضيعة العمر لما قضيته في المحال قضيته في الخطايا وفي الهوى والضلال الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله يا ربي داوي فؤادي من كل داء عضالي يا ربي أسر حسابي يا ربي أحسن مآبي الله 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 ربي الله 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 ذلك الفضل من الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضلن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا
إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم.